كنا البشير أهلا بكم في بشير شو. أهلا بكم في بشير شو. الجيش جسور للوطن. أهلا بكم في البشير شو. أهلا بكم في البشير Now manager got أهلا بكم بشير شو. أهلا بكم البشير أهلا بكم في البشير أهلا بكم في أهلا بكم أهلا بكم في أهلا بكم في البشير أهلا بكم في بشير أهلا بكم في البشير اهلا بكم في أهلا بكم في اهلا بكم في أهلا وسهلا بكم في البشير شو أهلا بكم في البشير شو لاحظ المناطق الجميلة لاحظ أهلا بكم في البشير شو من مهرجان بابل الدولي أهلا بكم في البشير شو. على من مهرجان بابل أهلا بكم في يا الله توكلنا على الله. اهلا بكم. تقدرون تواصلون ويانا على عناويننا على المواقع الاتيه هنا: فايبر، ميتا، تويتر، يوتيوب، انستغرام. واللي ما يعرف واللي يسال عن سبب هاي الدموع فد شوي احكي لكم قصه هاي الدموع. ادوات الحلقه بسرعه خلينا نبلش. يا الله تاخرت كلش تاخرت وانا مشغول عندي شغل. هاي بدي اسوي جاي يتابع احداث العراق سيدي. جيب مو شغلتك تراقب احداث العراق. اسف سيدي. انا شغلتي اراقب احداث العراق. ثانيا هذا مو العراق، هذا العراق. شو انت تراقب؟ بيونغ يانغ؟ عيني. انا شغلتي اراقب الاوضاع بالعراق واراقب الاوضاع بالمنطقه، ويسموني غالبا احمد ابو اوضاع. انت شنو شغلك صدق؟ اساعدك باداره الجمهوريه سيدي. صح، اي فعلا انا الله يساعدك العاد. اذا انت مو شغلك تراقب اوضاع العراق، انا شغلي اراقب اوضاع العراق. مقتدى شغلته يدوخ العراق. الكاظمي شغلته يدق جر يحكم العراق. بس دقيقة لحظة، ايش دا يسوي الكاظمي؟ لمن لم يفهم الرسالة من هذا الفيديو وقاعد يصنف ويقلد ويتمضحك احنا وين الكاظمي وين؟ هذا الفيديو بيه رسالة بس أنا أكرهها. الكاظمي بالحقيقة ما جاي يدق الجرس، وإنما جاي يدق ناقوس الخطر بالعراق. أما ليش يدق ناقوس الخطر بمدرسة ابتدائية؟ فهاي رسالتين للأحزاب السياسية: الأولى ضرورة توحيد الصفوف، والثانية إذا ما وحدت الصفوف فيجي المستقبل واقف قبالي حاليا لن يرحمكم. يوم ايش قد افتن، يوم ايش قد افتن يا أخي والله العظيم. فأنا حاليا أريد أكتشف الخطر هذا اللي بالعراق. ليش الكاظمي جاي يدق الناقوس؟ شنو اللي قاعد يصير بالعراق هذا الأسبوع؟ زعماني اليوم أريد ألعب دور المراقب عن كثب، لأن معروف بالمنطقة أنا يسموني أحمد عن كثب. يا الله يا عظيم يا رزاق. سيد ضياء، ايش دا يسوي سيد ضياء؟ هاي وين واقف؟ هايشة؟ سيد ضياء منو؟
والله زمان ايه والله زمان ايه والله كانت قبل نسوان صحيح عايشة عيشة كانت عيشة جميلة. اي يابا عيشة بعز. اي عيشة بشرف. فعلا عيشة بكرامة. والله صحيح. هذا المطال. هذا المطال. ها شنو مطال؟ هذا المطال؟ اهلا وسهلا تشرفنا سيدنا، بس دب من ايدك نحكي وياك. ولمن لا يعرف شنو هالمطال، فتعالوا الى كاميرا المعرفه، لانه تعرفون انا دائما بكاميرا المعرفه اعطيكم اشياء قيمه وجديده جدا. اهلا وسهلا بكم في كاميرا المعرفه اللي دائما بها معلومات حقيقيه ودقيقه جدا. المطال او بالانجليزي كاو باي او كاو دان كيك هو وقود حيوي يصنع على شكل قرص من روث البقر، وروث البقر هو خال الهايشه. فيصنع المطال من روث البقر او الجاموس ويخلط مع التبن، ويكون قطره من 30 الى 20 سنتيم كما تشاهد، وسمكه من 2 الى 5 سنتيم. تشتهر في صناعته المدن الريفيه على وجه الخصوص. يخزن على شكل حيدر على شكل اكوام، ويخزن على شكل اكوام تسمى بالقبه، ويستخدم في الاوقات التي يقل فيها الوقود. باختصار خبطه مال الهايشه وبعرور مال طلي وياها انتبن يشعلون بها التنور مال طين اذا ماكو حطب. يعني اذا شغلته كمل خرا سوي مطال. شكرا لكم. هذا كان المطال. اي حبيبي سيد ضياء، انا اسف قاطعتك. اقدم لكم سيد ضياء ما خلى مطاله بالمكان تعتب عليه. راح تقول لي ايش جابه بالنص هذا دا يلعب بالمطال؟ شو لا قضيه سياسيه لا اجتماعيه، وكل من حر بمطاله، وليش قاعد تحكي عنه؟ لا باوع. اولا انا جاي اراقب ولقيته قدامي، يعني شو اسوي؟ هذا العراق قدامي. ثانيا راح اراويك قضيته الاجتماعيه اللي يريد يوصلها لنا من خلال المطال. كانت قبل النسوان يقعدن الصبح الساعه 5 الصبح تصلي صلاه الصبح وتقعد على قولة اهلنا يسموه الزبل، تلم الزبل وتسوي مطال تمطل. ومن الصبح تحلب الهايشه وتروح تسوي اللبن، وتروح تقعد جهالها ورجلها وتريقهم وتكف شغلها من الصبح لليل مثل المصرع. من الصبح لليل مثل المصرع، لا تشل ولا تمل. الموسيقى ليش حزينه سيد؟ ليش الحزن على الزبل اللي اهلنا كانوا يسموه زبل؟ ليش تغيرت الدنيا هسه؟ قمنا شوف بس فعلا الدنيا تغيرت. قبل كنا نسميه زبل، هسه قمنا نسميه صندوق القمامه. السيد ضايج لانه هوايه نسوان ما يسوون مطال بال5 الصبح. يعني ليش ساره يا علاوي ما تمطل مطال من الصبح؟ سوري بغض النظر عن الحوادث الانفجاريه وكورونا فيروس والارجنتينا، بس ليش ساره يا علاوي ما تسوي لنا مطاله رصينه بال5 الصبح؟ اي والله سيد، والله سيد هسه كون مطاله هيك عريج اوف تقعد امورنا حصان. والله حسرة على الواحد صارت يقعد الصبح يلقى زوجته تمطل مطال. صباح الخير بيب، شو تسوين؟ شنو هالريحه بالبيت؟ والله هستوني مطلت لك ميكس على الهايشه على تبن داشوي لك عليه كرواسون الصباح. بيب الله مطال، شنو هالرومانسيه الجميله، شنو هالروعه. لا انا هيك لازم اغني لك مدرسه المطال. علمني حبك سيدتي صنع المطال، وأنا محتاج منذ عصور لمطالة تجعلني أحتر، لمطالة أخبز فوق ناريها بالتنور المفطور. علمني
يا سيدتي فر الناعور وأنا محتاج منذ عصور لمطالة تجعلني أعرج، لمطالة أشوي فوق جمريها سمك الهامور، لامرأة تجمع مطالي ككرات البعرور المنثور. أدخلني حبك سيدتي مدن المطال، وأنا من قبلك لم أحرق غير المطال. لم أعرف أبدا أن الحب بسبب المطال، أن الإنسان بلا مطال ذكرى إنسان، أن الإنسان بلا مطال ذكرى إنسان. ايه سيد ضياء كمل اشجيني. هاي المطالات شوفونها، هاي المطالات شفناهن والله، والله شفناهن، ريحتهن هنا صارت. جيبهن ابوسن حتى تصدق. Elena, this is مبتال. You know مبتال? Take it and make me some chicken. No chicken? You're not good woman. You're bad woman. You don't know how to make مبتال? مبتال. Very bad woman. I don't like. No, not good sign. Not good sign. سيد ضياء حبيبي، سيد ضياء حبيبي، ذب الخطة مني دخل نحكي وياك يا ابويا، بس فهمنا ايش تريد؟ ليش يا اخوان؟ شنو تغير؟ شنو هالشيء اللي يتبدل؟ شنو؟ بس اريد نعرف ليش؟ شنو تبدلت؟ شو الدنيا نفس الدنيا، شو الشمس نفس الشمس، شو القمر نفس القمر، الايام نفسها نفس الصبح ونفس الليل ونفس البشريه، شنو القيم تغيرت، المبادئ تغيرت، لكن العيشه شنو؟ عيشتهن بعز وبكرامه. ليش؟ هسه اختلفت الدنيا، اختلف الزمان، اختلفت بعض النسوان عندنا، هسه تشرط على زوجها وتشرط على عيالها انه الا انترنت، الا موبايل ابو المليون وربع. يا الله ليش؟ هو معده موبايل، انت حاطه روحك وياه شنو؟ زلمه هو، وعنده علاقات ودائرته وغيره. اليوم اكثر العلاقات من خلال الواتساب. انت حاطه راسك بين الزلم، شنو انت ابويا؟ انت شنو برامجك وانترنتك؟ والله العظيم والله هيك يكون زين النسوان كلهن وشوقن شوق هيك حيل. انت كامرأة حاطه راسك بالمطال، شنو ما عندك موبايل؟ انت شنو حاطه راسك اروح شويه الزلم؟ انت شغلك تقعدين الفجر مثل المصراع تلبين رغبات ملك الحبشه رجلك، تريد موبايل؟ والله يا الله. لحظه سيد خليني اشوف لك مرتي عندها موبايل ولا لا؟ والله دقيقه. الو ها بيبي حبي، صباح الخير، مساء الخير. انت عندك موبايل؟ اي صح، دا خابرك. اي دا خابرك. لا ما بي شيء، بس شويه ضربتنا ريحه مطال. لا دقيقه، بيش ماخذ الموبايل انتي؟ ب900. اوكي جيد الحمد لله والشكر. ابالي 1.4 مليون. لا مو 1.4 مليون مو زين، انت ما شرطتي عليه 1.4 مليون او بالمليون. ما اوكي جيد. اجيب لي شيء وياي؟ سويتي لنا مطال؟ لا متعشي. ما ضموا لي شويه من اجي اتعشى. طبعا الهايشه ورا السيد صافنه. هذا ايش بيه هذا؟ دا تحوص، تريد تعضد على كلامه، تريد تعلن رفضها لاستعمال بدون ضد النسوان بدون موافقتها. انا اضحك هسه هذا انه بيقولون ابي بجنود البقر. ايش بيك ويا النسوان سيد؟ ترى اني اذا ما اقبل جبين ويد زوجتي كل صباح ما اسامح نفسي، بس من وراك بعد ولا تقرب لايدها. شنو هاي الريحه؟ شنو مخليه عطر 4 وردات؟ لا حبيبي 4 مطالات.
شبيك؟ شبيك ويا النسوان؟ شبيك ويا النساء؟ حبيبي سيدنا، بكل دولة، بس جديات والله بقى، بكل دولة اكو ريف بيه فلاحين وفلاحات عايشين حياتهم الريفية البسيطة، ومو بالضرورة المرة اللي تشتغل مثل المصراع من 5 الصبح لليل معناها هي راضية وسعيدة بحياتها. ممكن تكون سعيدة عادي يعني لأنه الأوضاع اللي هي بيها، بس المرة تسوي كل هذا يعني ويا التطور هذا اللي عندنا والزمن الموجود، المفروض وظيفتنا نخفف عنها أعباء الحياة. يعني هاي هوسة المطال مالتك نقدر نحلها بقنينة غاز ونرحم المسكينة، لا تقعد الصبح تسوي مطال ولا هم يحزنون. الدنيا تتطور يا أبويا، قبل كنا نسافر على البعير هسه سيارة عادي ما صار بأخلاقنا شيء. قبل نخلي المي بالحب هسه بالثلاجة عادي ونبرد وما أخلاقنا ما بيها شيء. ومثل ما اكو حياة ريفية اكو مدينة بيها موظفين موظفات، اكو مدن اقتصادية تلقى البنية بيها ما عندها شركة مثلا وخوش بنية عادي وما تعرف تسوي بيض عيون ومطال، بس هي عادي خوش بنية. سيد ضياء حبيبي، الظاهر النصائح الاجتماعية مو شغلتك، وحتى اثبت لك انه انا كلامي صحيح، احنا هسه بالاعلام عندنا طاقات اعلامية كبيرة مثل السيدة هيفاء الحسيني، اعلامية ما حد يقدر لها بالاعلام نهائيا. بس لحظة خلي القاها، وينها هي؟ وين مشمورة؟ جزر بونين؟ لا وين؟ بالعراق هنا. وين هي؟ زاغروز. اي زاغروز. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين. رحبوا معي بضيوفي كل من الشيخ جهاد الحسن العبيدي رئيس مجلس زعماء عشائر الفرات الأوسط. لا تحكيني قوة، أنا ما عندي إشكالية حقيقة، بس سألت في السؤال، بس أنت ما نقدر يعني أنا قلت لي السابقا قلت لك 3 ما يرساهن التاريخ، هذا راشد الحمزة وهدف يونس محمود 2007 وهيفاء الحسيني، بس أنت لا تحكيني وهسه صار عندنا شيء رابع ما راح ينسي، ضحكة هيفاء الحسيني. الظاهر شيخ جهاد ما يعرف يتودد، التودد مو شغلته. وين اكو واحد يزحف الوحده يقول له راشد الحمزه، واكو قفزه زمنيه من راشد الحمزه الهدف يونس محمود مو 2007. يعني كل هاي مئات السنين ما صار لا احتلال المغول لبغداد، لا ثوره العقداء الاربعه، لا زيد الطلقاني اللي سوى ملتقى الرافدين للحوار، ذني كلهم بالعلاقه. وهنا انا عندي اعتراف تجاه نفسي وتجاه هيفاء الحسيني، انا حاولت قدر الامكان انصب على هيفاء بهذا البرنامج بس فشلت. البنيه كش ما تسوي؟ مرحبا بكم اعزائي المشاهدين، ما بتقدر. اذا تشيلها كلها من اللقاءات مالتها كش ما يتغير باللقاء، يطلع عادي مرحبا بكم اعزائي المشاهدين، يطلعون يحجون عادي الشباب وتخلص الحلقه. كل ما نطلع حلقه لها نريد ننصب عليها ننام. شيخ جهاد حبيبي، انت مو شغلتك تطلع لقاءات يعني مثل هيفاء. إذا تريد تتعلم التودد فتعلم من حسن العلوي شلون يناقشها من التقت بيه. شوية تودد، شوية يسوق عليها خد وعين، يعني أحبك أكرهك. الأستاذ حسن العلوي الكاتب والمفكر السياسي. هاي أحلامك أنت، يا ريت تديني سمحك تلتيني. هذا السؤال مالتي شو غامض، شنو الوضع الاقليمي وشنو الوضع العراقي؟ يعني تخلي هاي مالتي حطت لي حلو. اذا هذه شلون واحد يحطها ما تطب الاذن، شو اسوي اكبر اذني؟ حلو. اذا فهمك انا مو المراسل مالتك حتى اعطيك معلومات، انا عمك. ليش دولي امشي. انت لو وجهك موجود قبالي يمكن كنت اتكلم احسن. ليش اللي يقول هذا يقول حسن علي طرطور. حلو. الناس كلها تتحدث. اعلاميه جميله ما احكي، لان حكيتي اكثر من اللازم ومالش حق تتكلمين هالقد. عيب البيش كصحفيه ان سؤالك اطول من ليله الجوع. حلو. ما يصير تسال سؤال طويل. اسمعي، مو من حقك تسالين وتجاوبين. 3 يحكمون العراق، ايران وامريكا وانت، يوميا تتقدمين فنيا وفكريا. ساعه صار يتغزل بيك والله هسه مرتي تتعارك وياي. هي تتطور فنيا، هذا شيء ما لنا علاقه به احنا، اما تتطور فكريا فيعني هذا شيء ما لنا علاقه به احنا. بس بالنسبه لصحفيا، شو ما قلت له تتطورين صحفيا؟ شكلك ما مقتنع بهيفاء صحفيه، عادي لا تستحي، كل من وقناعته. شلون هسه انا ما بقتنع بك مؤرخ، عادي كل من رايه.
شكو بيه، ما انا اشوف هذا الموضوع مو شغلتك. بس هيفاء عندها مواهب قصصيه اخرى غير سالفه الصحافه والفن. البنيه معروفه بمسيرتها الاعلاميه بالسالفه والرباط. صح هاي مو شغلتها، بس هي من تشمر لك السالفه والرباط انت سبع فك الرباط. يقولون اكو شخص عنده ما شاء الله من الغنم هوايه، وعنده بنيه تساعده بالغنم. ذاك اليوم بالليل بنيه سمعت حسحسه يم الغنم، طلعت وبيده فانوس تشوف شنو هذا الصوت. لقى الذيب هاجم على الغنم، صاحت على ابوها: بويا بويا الحق هذا الذيب يريد ياكل الغنم. طلع ابوها بالعجل بالسلاح، وشاف الذيب بدا ياكل بالحلال، واللي يحمي الغنم كان كلب، فصاح على الكلب كلب الحراسه. اجى الكلب بالعجل كان يحط عليه بطلقه ويقتل هذا الكلب. صاحت البنيه: اني صيحتك على الذيب، ليش قتلت كلب الحمايه؟ ضحك وقال له: بعد بوش، لو ما الحامي فاسد كان ما طب الذيب هنا. بعد بوش بعد بوش هيفاء. بعد بوش، ليش هيك يا بعد بوش؟ الكلب شنو ذنبه بهاي القصه مالتك؟ انا ما اعرف هاي قصص المضيف والدله منو قرر يقمزها ويدخلها برامج السياسيه. هيك قصه يراد لها عقال وعباء وقاعده صفح وواحد بده ينظف سنونه من اللحم وبيده جقاره بس ما مشغلها بعده، ما مورثه، وايده اللوخ يطق بيها بسبحته السندلوس يلا يسولفهن. جايب احمر باحمر. يعني هيك قصه ما لها داعي، لا بها معنى ولا يراد لها مؤثرات بصريه يعني حتى تسوي لها اهميه. وانت مؤثراتك البصريه ما شاء الله عليها يعني بعد بوش. هاي القصص مو شغلتك هيفاء. انا كاعلامي يعني اتمنى اروح اسيح ببلدي والله، لان اكو اعلاميين دا يسيحون خارج العراق ودا يسوون سوالف ويا الناس هي مو شغلتهم، وراح يسيحون مي وجوهنا. وين هذا؟ وين طافر؟ لقيت هنا هذا يعني بمصر، هذا اللي مفشلنا ويا العالم، هذا اللي مفشلنا ويا العالم. تعال كبستك، تعال. نزار الفارس قرر يسوي لقاء ويا ملكة جمال مصر نادين، وكأي إنسان سايح ومو شغلته قرر يسألها أسئلة بصلب اختصاصه كملكة جمال. خوفي احنا قعدنا 3 أشهر بنتمرن. طيب من هم الأنبياء الأربعة العرب؟ مبدئيا الرسول صلى الله عليه وسلم. أنا هذا السؤال قلت خلي أشوف معلوماتك كيف إنه ممكن يا شباب حتى نمسكها من إيدها لتوجعها. يعني ما طب الأزهر هي ترجعها. مسابقة ملكات الجمال مو مسابقة شيوخ الأزهر والله. ركز لي على صلب الموضوع. البنية دا تحكي شلون تمرنوا 3 أشهر قبل المسابقة، فنزار سألها من هم الأنبياء الأربعة العرب؟ من هم الأنبياء الأربعة العرب؟ من هم الأنبياء الأربعة؟ نزار دا أحاول أدور بالكرة الأرضية على مكان أشمرك بيه وما تفشلنا بيه، ماكو. إذا أذبك هسه بالقطب الجنوبي تروح للبطاريق، أنتوا لحمكم حلال لو حرام؟ زين عددوا لي السمك الحرام اللي ما تاكلوه. زين المطال نقص لو طاهر. لا منطق عنده بالحوار. يقولها البنية انت ملكة جمال اليوم شلون ما تعددين الانبياء؟ البنية مو شغلها ولا شغلك ولا شغلي. رجل الدين اللي يحكي بالمطال تسأله ذني الأسئلة. ملكة جمال تسألها سكين كير، النظام الغذائي، معلومات اجتماعية على سياسية شوية يعني مو كلش. ايش تلعب رياضة، ايش تلعب يوغا، ايش تلعب روحها من يشوفك. لقبت ب7 المثاني، شنو هي؟ من هي التي لقبت ب7 المثاني؟ شنو هي؟ نزار انت اذا تسألني سؤال ديني يعني راح اشك. اللي يسألني بهالطريقة راح اقول له احترم نفسك، اخذ على روحي والله. الينا اذا اطلب من عندك شاي بطريقتك هاي ترفع عليها دعوة يم الدي دبليو مو بغير مكان. النوب جاوب نفس السؤال. ما هي فاتحة الكتاب؟ الفاتحة واضحة. سؤال علي. من هو مقدم برنامج من بغداد مع نجم الربيعي؟ أحمد ملا طلال. مو شغلتك فتسكت. هذا نزار شفت مو يسكت. ملكة جمال مصر ده تفتهم موضوع له لا. البنية حلوة وعندها معلومات عامة ما لها علاقة بالدين يعني اسألها باختصاصها. ما اسم
مرضعة المصطفى عليه الصلاة والسلام. لك بابا كافي لك. وزين هو ليش يسأل أسئلة دينية بهاي الطريقة المو دينية؟ ما اسم مرضعة المصطفى عليه السلام. قل لي داش البيت. يعني ال3 اشهر اللي تمرنت بيه البنية قبل المسابقة لو دارسة بيها دين هم تسأل ليش أسئلة بلقاء. لك لو ملتقي بالسيد ابو المطال وساله هل قد بالدين كان رفع لك المطال. انت ليش مصر تطب الجنة باللي تلتقي بيهم ليش؟ حافظ شيء من القرآن الكريم؟ طبعا. سورة الإخلاص شنو؟ قل والله احد. آية قريبة على قلبك من القرآن. آية الكرسي. آية الكرسي. زين تقريها بتجويدها وتعرفيها ولا بس مجرد قراءة سطحية؟ مش عارف. فكرة الحجاب في بالك ولا شنو؟ الوتر، الحجاب فرض. كم ركعة لصلاة الوتر؟ والله العظيم احلى يقول ده رخم. انت اول مرة تعرفه مو؟ تعرفه مو؟ صدق رخم مو؟ والله رخمي والله. كان معكم برنامج دروب الرجاء للعلامة المحدث نزار بن الفارس طيب الله ريحه. لو باقي وياها نص ساعة الاخ باللقاء كان يبلش يسألها قوم عاد من يا عمام، بني اسرائيل شلونهم؟ الاقوام السبعة ليش ما صاروا 8 برأيك؟ نبوخذ نصر الثاني ليش ما صار مسلم وهو عاش قبل الاسلام؟ وهاي سواها صدر الدين القبنشي مو نزار الفارس بالمناسبة. حيث اثناء مراقبتي للعراق اكتشفت ايضا، شفت بنص هاي الهوسة مال الاحداث اكو مهرجان ببابل غريب. العراق يا اخي غريب والله. سيد يطالب بعودة المطال، شيخ معقل ما يعرف يزحف يقول راشد الحمزة، نزار سايح على ملكة جمال رده تعدد الانبياء. وهاي قدامي مهرجان بابل هنا، مهرجان بابل بنص هاي الهوسة. تخيل بنص هاي الهوسة اكو مهرجان والناس ما مصدقة وبس تريد تفرح. يوم الخميس أمس صار مهرجان غنائي، مهرجان بابل، حرام، معصية، مغنيات من لبنان من الكويت، مخازن خمور. أمس ليلة الجمعة ويستمر 4-5 أيام تحت إشراف وتأمين حكومي تام. عينكم عدد المغنيات والراقصات، لأنه هاي حضارة بابل نبوخذ نصر، مغنيات وراقصات وخمور. هاي الحضارة هذا أمس صار. نبوخذ نصر 600 سنة قبل الميلاد إنسان كافر لا ديني، ساقط سافل أدبسيس قندرة زبالة مطال هم مو بس إنسان عادي. انت شايك علاقة بالمهرجان مو بس بنبوخذ نصر. رجال مو شغلته أصلا يصير مسلم لأنه عاش 600 سنة قبل الميلاد مو بس قبل الإسلام. يعني نبوخذ نصر لو يدري بروحه راح يصير عليك يمك كان أخذ سميراميس وراح قاعد وياها بتشول يسوي المطال، أو كان عاف حضارة بابل وسوى له جامعة أهلية خوش تجيب له فلوس، خاصة إذا سماها الجامعة الإسلامية. بعدين أنت مو شغلتك تكذب على الناس وتقول رخص وخمور. وين الخمور بالمهرجان؟ هواكم كنص حصل له قطعة بيرة؟ فد مرة سوي هذا المهرجان مؤامرة ومخطط استعماري، بشرفكم قولوا لي ما سويتها. الحكومة مسؤول، المحلية والمركزية. شوفوا الدستور شو يقول في المادة رقم 2 من الباب الأول، المبادئ الأساسية، يقول لا يجوز سن قانون يتعارض مع ثوابت الإسلام. يضمن هذا الدستور الحفاظ على الهوية الإسلامية لغالبية الشعب العراقي. الآن بالإسلام أكو فقيه لو مذهب يقول الزنا حلال، يقول الخمر حلال، يا مذهب يقول. طبعا هذا شغل صار 9 أشهر مو بناكم اليوم صار، وبالتوافق مع الأمم المتحدة. معناه أكو أيادي أجنبية تعالوا هيك خلينا نسوي، خلينا نعيد الهوية من هوية إسلامية إلى هوية لا إسلامية. هذا مخطط استعماري هذا علينا. أكيد طبعا. والله إذا شمس الكويتية والنوال الزغبي مشروع الاستعمار فالله طيح حظك بوش. حاربوا ايش قدها ايش كبرها ب 2003 وغزو العراق واسلحه دمار شامل وانسلقنا سلق وحل الجيش العراقي وجيبوا الصحوات وحرب الميليشيات. خو من البدايه مهرجانين على 3 حفلات وجيبوا عبد فلك ينادي بس بلا جدوى واستعمروا العراق. ثانيا تعال انت سيد تعال طابع وانت جاي تلقط اللي في ايدك من الدستور. لان الحكومه مو شغلها تمنع هيك مهرجان، لان اذا تقرا الفقره اللي ورا الفقره اللي قريتها بالدستور الموجود بيدك راح تشوف الدستور يضمن الديمقراطيه والحريات العامه. وانا كمواطن عراقي
وحتى ما اروح يعني في لحظه والقى روحي متهم بالعماله والاستعمار مثل ما تقول. فايش لازم اسوي؟ لازم الحكومه تضمن كل هاي الاشياء، ديمقراطيه وحريات عامه لاني مسؤوليه حكومه. ثالثا وين اكو زنا بالمهرجان؟ وين؟ شفت واحد دا يمارس شو اسمه؟ وين؟ كاميرات لايف طالعين العالم. رابعا الشعب ما استنكر، جاي يدق ويرقص. الشعب استنكر لانه ماكو هيك ونسه من قبل. من هم ذول اللي استنكروا؟ شوف والله من هم استنكر؟ وين خل ادور عليهم؟ وين ذول استنكروا؟ والله شو؟ منو استنكر؟ منو؟ هاي منو ذول؟ الانوار. مهرجان بابل إعادة لموروث الطاغية أو تسويق الفن الهابط. بابل الخربة أولى بالمليارات وصون القيم والأخلاق. إدخال ناس بحيث أنه يجرون الشباب. وليش ينجر الشباب؟ ماكو عمل، لا وظيفة لا عمل، لا واحد يصرف عليه، فينحرف يعطي هذا دفتر ويقول له يلا روح ثقف ضد الإسلام. احنا بلد نفطي وبلد زئبق، الزئبق اغلى من النفط. موضوعنا المهرجانات، احنا بلد اسلامي اخلاق. ما تصير هاي المهرجانات. يجب الغاء مظاهر كل مظاهر الفسق والفجور من غناء وبيع خمور. هذه كلها ما تفرح الشارع الواسطي الا الدق والرقص اللي اصلا ما حد راح يحضره من اهالي بابل. هسه هاي الناس المعترضه على المهرجان، المقدمه تقول لك الشارع الواسطي، هو المهرجان ببابل مو بواسط. خالي واسط ببابل، شنو قصتكم؟ كل واحد طاق الحدود الاداريه بيناتكم علاق شنو الفيلم؟ يا شارع واسطي خاله، هسه انت راح تنصدم. معقوله خاله هاي اللي دائما تحكي علي وعلى العالم وهذه مسوي حلقه كامله على المهرجان وهي ما تدري وين؟ والله انا راح انصدم اذا تدري يعني. والله عارف المهرجان وحاول على الزئبق. وينكو زئبق بابا؟ احنا عندنا زبابيك مو زئبق. لا ما يقبل يرجع الموضوع اللحم على الزئبق. يا زئبق بابا المهرجان يا زئبق. واخر واحد يقرا الكليشه بموبايل. وهذا كان تجمع فضوح العين اللي القبنشي يقول لنا عليه رفض شعبي واسع. يا والله العظيم هو هذا. بس للانصاف خلينا نسمع مطالبهم من باب الاستئناس باحاديث المطال. خلينا نشوف شو يريدون. احنا مو نريد نلغي المهرجان، فقرات هو طبعا المهرجان هو اساس كله رذيله، بس احنا جايين هسه لاصلاح بعض الفقرات. اكو فقرات معترضين عليها وهي بيع الخمور والرذيله. ليش بس خمور ورذيله؟ فحشاء ليش ماكو؟ يعني هسه اذا واحد اشترى له فحشاء آية وين يروح؟ شوف اخويا الظاهر انت مفضوح فضوح العين. خلي اعلمك بابا. اول شيء شنو يعني بيع الرذيله؟ يعني شفت لك واحد شايل فلينه يبيع بيها رذيله رذيله برد قلبك يا ولد. ثانيا تعال خلي اراذلك. تعال تعرف ليش هذا المهرجان ما بيه خمور؟ لانه ما جايب موافقه من الاحزاب الاسلاميه يا ابويا. اخويا ترى فتح البار مو قصه سهله، يراد له موافقات وعصائب وكتائب. شنو القصه تايهه ما عندنا بيره يا بفهمونا من الاخير شنو مشكلتكم ويا المهرجان، لان هذا كل الكلام خرط. يسوون بها مهرجانات راقصه وراح بعد كم يوم تبدي الفنانات وتبدي اللي يسمى نفسهم فنانات، لانه الفن بعيد عنهن. هذه مو فنانات، لانه الفن هو عباره عن رساله. الفن اذا نريد نقوله نرجع للجمهوريه الاسلاميه الايرانيه. هنا الحكي ضايجين لانه مهرجان بيه فلوس وما وراء ايران. والله انا عبالي شغلهم بالخاوات والحصص بس على البارات والملاهي، طلعوا لا متطورين يدورون مهرجانات عادي. وانا هنا عملا بنصيحه خاله هنا راح اطلع الفن الايراني واتعلم من عنده. ميدا ميدا واللي يقول لي لا هاي مو قوقوش معارضه خارج ايران. اي حبيبي احنا ناس دائما ويا المعارضه مو ويا حكومات. احنا ناس شنو ما عندنا معارضه احنا. في نهايه هذا الكلام مطال بالحقيقه اللي شفناه بمهرجان بابل حقيقه يعني كان شيء مفرح جدا انه تشوف ناس ترجع وترقص ومستمتعه، والعوائل كانت سعيده بهذه الايام، ولو كنا نتمنى انه تكون اعداد اكبر موجوده بالمهرجان، وكان هواي ناس يريدوا يروحون وما قدروا. بس اللي شفناه ايضا كان مفرح، وكان هذا الاتي. حبك بالقلب بين الجسم
عاشتيتكم والله عاشتيتكم. صفقة هاي الاشياء اللي تفرح الواحد وهسه اجى الوقت اللي افسر لكم بيه ليش بكيت باول ما دخلت. بالطريق من اجيت كنت اشوف مهرجان بابل ودخل بعيني غبار الحنين. مهرجان بابل يخبل، بس لقينا بيه شيء كلش غريب يا اخي، ياها اللي طب يغني يبكي. رحمه رياض دخلت قامت تبكي، والله البنيه ابوها الله يرحمه كان يغني بمهرجان بابل وبالعراق، ووقفت نفس المكان اللي ابوها وقف به، فاكو ذكريات وتريد الله يسامحها لانه اذت روحها هواي. حسام الرسام طق من البكي، والله رجال خارج العراق، صحيح يريد ينعل ابو البكاء بس بكى. ستار سعد هم بكى، والله رجال غنى التشرين وحزن وهاي الاشياء. علي جاسم بسترته الجلد مال دشبول، ليش قام يبكي؟ ليش علي؟ يعني انت يوميا رجال يوميا بالعراق، ويوميا عندك حفله بالعراق، ويوميا شايف جمهور العراق، تبكي عليه من؟ انت من يمك انت؟ احد لحقك البستان؟ الناس جايين الحفله يتونسون، وذول ومتحدين ذول اللي يقولون كفار وما ادري شنو، حتى يجون يفرحون يستقبلهم مطربين. انتم مو شغلتكم بكي يا ابويا، انتم شغلتكم ترقصون العالم وتونسوهم. وهذا دليل على انه هوايه اكو شغلات بالعراق مو شغلتها تصير ودا تصير. خليكم وياي. اهلا بكم مرة اخرى. علي الشيخ الشاعر علي بيرغ رد علي. باسمك اللهم منزل بدل هذا النذير من الصغير الى الكبير، اسمعوا رد الخطير برق ردي كانه السيف الشطير، بلغوا احمد وجمهوره البشير قرب حد وجاه ردي، ما في عندي لعب ودي من جد الولد ولدي، عندنا الشعراء الكبير يا ملوك الجن هيا ناصر نجوم الثرى يا حن هلا الشقره الحميه، ما كنت مخبور يا الهبل الفقير، من جريري للفرز ده قرب الكاس المعتق، فعلي من القول اصدق تابعوا المشهد موثق، امبراطوريه الشيخ الامير لم ياتينا الوساع ولا السفر رفع الشراع، والشعر امر مطاع بوسط شعر الهبل ضاع، والبشر فقر اقتناع الصاع رده الف صاع، لا انت فاهم لا انت عالم بالشعر مانك خبير، الزم حدودك وبارك فرحة ابن الشيخ شارك، ما انا للرد تارك الا عذرك يبلغ بلمس الحرير. علي الشيخ انتظرني بحق جاي اللي صار بهذا الاسبوع بدياله ما يحتاج لمكبره حتى تشوفه. الموضوع اللي صار بدياله كان واضح للجميع ومو جديد ابد بظل هذا النظام اللي يحكم العراق، وهنا دا احكي عن التعرض الارهابي اللي تعرضت له المقداديه بدياله. شبح تنظيم داعش الارهابي يعود للواجهه من جديد. هجوم ارهابي يستهدف قريه في محافظه دياله شرق العراق. المجزره الجديده التي نفذها تنظيم داعش في مدينه المقداديه العراقيه. بدأ تنظيم داعش يطل برأسه من جديد في العراق. توتر امني وهجوم على قرى في قضاء المقداديه. راجع بالستوته كاتلينا بس على الستوته نايم. لا. أعلن تنظيم داعش الإرهابي مسؤوليته عن الهجوم الذي وقع في منطقة المقدادية. هجوم شنته عصابات داعش الإجرامية على المدنيين العزل. تتضارب الروايات حول ما حدث في قضاء المقدادية. يا هل يطلع من العرب يضربوا بسقوط أكثر من 30 ضحية وجريح. تم التمثيل بأجسادهم وحرقها. الرحمة والخلود لأرواح الشهداء الأبرياء والصبر لأهاليهم. ولو بيك أحداث هذا الكلام ما راح يعزي الأهالي اللي تعرضوا لهذه الحادثة، ولكن الله يرحمهم إن شاء الله. وإحنا هنا شغلنا بالدرجة الأساس نوقف على ملابسات الحادث وتفاصيله كجزء من عملنا الصحفي والإعلامي. وأنا سابقا مكرر أكثر من مرة أنه هيك أحداث صعب نتناولها بالبرنامج بسبب طبيعة الحادثة وطبيعة البرنامج اللي هو سياسي ساخر. بس الأصعب أنه تصير هيك أحداث وما ينحكي بيها نهائيا. ورا اللي صار قعدنا نتابع الاعلام العراقي حتى نشوف القصه وين راح تمشي، واول شيء بلشنا بيه بدنا نعرف اسباب هذا الخرق الامني اللي صار بدياله. شنو اللي سبب بحدوث هيك شيء؟ احنا مو عندنا قوات امنيه، مو عندنا قاده امنيين، مو عندنا اجهزه استخبارات وامن وطني وغيرها، شنو سبب الحادث اللي صار ومنو اللي ساهم به؟ رئيس وزراء وقائد عام قوات مسلحه مساهم اساسي بانهيار الوضع الامني، بدءا من رجل الامن اللي اصبح يقتل ويهان بالساحات من خارجين عن القانون، وبالمقابل أجندة لأجل التعسف وضرب من هو صاحب مطالب. أشكال التآمر العلني على الجغرافيا الشيعية من خلال مباركة الحرق والتجاوز على مقدسات الشيعة وحرق مدنها والإساءة لحلفاء الحقيقيين. إذن ما من حق أي مكون أن يفرض. كلام المطال مو إلا واحد يلزم المطالة ويعلس بيها.
عادي اكو ناس تثرد بالمطالعه الفضائيات مرات. اي شباب وين كنا؟ اسباب الحادث خالد السراي يقول لك السبب الاول هي تظاهرات حرق المدن اللي صارت، قصده تشرين، لان تشرين من وجهه نظره ما خلت قيمه للقوات الامنيه. هذا الحكي الزبابيك صار لهم اسبوعين يهينون بالجيش والقوات الامنيه كلها على فضائياتهم حتى يستبدلوا بالحشد. وانت عزيزي المواطن كاي انسان عاقل راح تسالني شنو الربط بين تشرين والتعرض للارهاب بدياله؟ انا هم راح ارجع اسالك شنو الربط؟ لان ما حد يعرف شو الربط. بس الظاهر الولائيه عندهم الرابط العجيب اللي دائما ينتهي بشغلتين، تشرين هي السبب واكو مؤامره لحل الحشد. خالد السراي يقعد الصبح يطق بيض عيون يشغل الطباخ ماكو غاز، طبعا ماكو غاز، اخذوه التشرينيين حرقوا بيه وسط الجنوب. يجي ابنه بابا طلعنا سفره، وين اخذك سفره؟ التشرينيين قاطعين الطرق والجسور ويحرقون المدن والوسط والجنوب. خالد انت مو شغلتك تحلل الوضع الامني، انت شغلتك يهدوك تفشر على تشرين، وانا اريد اعرف سبب هذا الخرق الامني اللي صار. أكدت المقاومة الإسلامية كتائب حزب الله أن توقيت الجريمة المقدادية بحق أبناء قبيلة بني تميم يثبت ارتباطها بمؤامرة تزوير الانتخابات. واحدة من أهم الرسائل أن أقبلوا بالنتائج وعودوا عودوا أدراجكم مرة أخرى حيث كنتم، اقبلوا بالنتائج مهما كانت الملاحظات التي شابت عمل المفوضية. الطرف المعادي دائما كان يستخدم الإرهاب كورقة ضاغطة. نعم. لأجل أنه خلخلة الشارع، لأجل الضغط على كتل معينة، لأجل أنه القبول بهذه العملية الانتخابية المزورة، القبول بنتاج العملية الانتخابية، حكومة ضعيفة لم تؤدي إلى تحقيق ما يصبو إليه الشعب العراقي من تغيير من خلال هذه الانتخابات. تقريبا متواجدين بديالة اللي هم الحشد الشعبي أو مثل ما نقول قوات بدر. العامري من يا منطقة من ديالة، تمام؟ ديالة منطقة السيد العامري، والخرق الأمني صار بديالة، والسيد العامري هو فتح، تمام؟ إذن يعني هي واضحة هناك ربط واضحة ما يحتاج طيب. أنه أوضح. شو تقول أستاذ حسن؟ بقى ايش قد شايف اكو تجارة بالحياة، وش قد شايف اكو تجارة بكل شيء، بس توصل لدرجة انه تجارة بضحايا مدنيين قتلهم ارهابيين حتى احصل بها مقاعد اكثر. يعني هيك قذارة انا ما شايف، هيك مطال نوع جديد. هذا نتائج الانتخابات هي سبب الخرق الامني، واللي يضحك على هذا الكلام فهو يضحك على نفسه، لانه بعد ما مكتشف المؤامرة الموجودة بكلمة داعش. شوف، اول حرف بكلمة داعش اللي هو حرف الدال هو نفسه اول حرف بكلمة نتائج الانتخابات. راح تقول لي اول حرف مو دال، راح اقول لك ليش انت مصدق بالكلام الطال هذا؟ شوف خالد السراي من قلت المؤامرة بكلمة داعش راسا قال اوف هسه قعدت امورنا حصان والله. يعني هادي خسر بالانتخابات. داعش ليش معترضة وتسوي عمليات ارهابية؟ انا دفتهم داعش ليش معترضة على نتائج الانتخابات؟ ليش؟ مو تحالف الفتح على اساس احنا عرفنا من داعش وشبعهم كتل، وهادي كان بالمعركة يضرب بوكسات. لو داعش تعلموا على الكتل فضايجين لان الفتح خسر. بس انا خلي اخذكم على قد عقلكم واحاول افتهم شلون هذا الحادث سبب خسارة الفتح والكتائب بالانتخابات. شنو الربط؟ ما ادري. هذا مرتبط بعمليات التظاهرات وعمليات التزوير ومحاولة الضغط على المتظاهرين لكي ينسحبوا من الساحات، على اعتبار ان هذا جمهور الحشد، بل بعض الجمهور المتظاهر هم من الحشد، وبالتالي عليهم الالتحاق للسواتر وترك التظاهرات وترك الانتخابات ونتائجها تمضي كما أرادها الأمريكان. عاشت ايدك هيثم، عقلك يشتغل، لأن هسه أنت شفصت لك شفصتين كلنا نعرفهن، بس نحتاج هاي التأكيدات من عندكم. الأولى أكدت لنا أن التظاهرات اللي صارت على نتائج الانتخابات مو عفوية، وإنما القادة طالعين شباب الحشد من شغلهم وجايبيهم مسوين بيهم تظاهرات. والشفصة الثانية تقول جمهور الحشد جايين من السواتر، وهذا يعني لاحظ بابا شو راح اربط بابا، وهذا يعني بابا شو قاعد لك الامور حصان بابا، وهذا يعني انه من نسمع جمهور الحشد مسوين فعالية معينة معناها القادة مستعملين الحشد بهاي الفعالية، والا وين اكو جمهور يلزم السواتر ويلزم واجب بالسواتر. اربط لو ما اربط؟ خرب يومي من اربط، خرب يومي من افكك خطاب. أنا بالمنطقة يسموني أحمد أبو حبل هالقد ما أربط. وهسه انطيني إيدك والزم هذا الحبل الجديد، لأن أنت كمشاهد حاليا جاي تسأل. إحنا عندنا مشكلة اللي هي تعرض إرهابي وخرق أمني. شلون الزبابيك طببونا بتشرين نتائج الانتخابات وخسارة الفتح؟ اللي طببنا هو التالي:
تعالوا إلى كاميرا المعرفة. أهلا بكم في كاميرا المعرفة. الولائيين بعد الحادث اللي صار كانوا يريدوا يلعبون اعلاميا بهالطريقه هاي، انه الحشد هو اللي حامل العراق، وما دام خسرنا بالانتخابات واحنا اللي نقود الحشد، فالحشد راح ينزل المظاهرات، وشباب الحشد بدل ما يقومون بواجبهم الامني كمنتسبين بجهاز امني حكومي، راح نجيبهم ونلهيهم بالتظاهرات مالتنا احنا القاده الضايجين، فعليه انطونا كراسي بالبرلمان حتى يرجعون الشباب لشغلهم. من صار التعرض الارهابي؟ قال لك شوف هذا التعرض هو استهداف للتظاهرات مالتنا حتى يجبرونا ننهي التظاهرات المعارضه للانتخابات ونرجع المنتسبين بالحشد لشغلهم، هذا اللي كانوا يريدوا يلعبوه، بس اللي صار انهم بهاي الحركه اثبتوا انهم يستعملون شباب الحشد بكيفهم مو لحمايه الدوله والمواطنين مثل ما هو المفروض. ثانيا اثبتوا انهم يحركون الحشد بدون تنسيق امني ويا الحكومه العراقيه، لانه المنتسب وفق القانون العراقي مستحيل يتظاهر على نتائج الانتخابات، وقصه تحريك الحشد من قبل القاده خلاف القانون ممكن جدا يتسبب بمشاكل وخروقات امنيه كبيره مثل ما صار ب 2016 من قاده الحشد سحبوا الحشد من مدينه بدياله وصار بها تعرض ارهابي. احذر هاي يا مدينه كانت بوقتها المقداديه نفسها. فر الدولاب للمقداديه. السبب الاول هو عدم التنسيق الواضح بين هيئه الحشد الشعبي والأجهزة الأمنية في المحافظة. هيئة الحشد الشعبي قامت بسحب كثير من الفصائل المقاومة الإسلامية والحشد الشعبي إلى خارج المحافظة، المحافظات الأخرى الساخنة، مما أدى إلى فراغ كبير في منطقة شمال المقدادي والمناطق الأخرى المحيطة بها. هذا الفيديو اللي شفتوه هسه ب 2016 اللي يريد أقوله هنا أنه لعب بشباب الحشد أو أي جهاز أمني آخر من قبل القادة والأحزاب نتائجه أبدا ما ممكن تكون سليمة، والناس هي اللي راح تكون ضحية. لهذا السبب طلعوا الزبابيق يعيطون أنه الخرق الأمني هذا هو استهداف لتظاهراتنا على الانتخابات. وهنا اكو ملاحظة، هاي الملاحظة مهمة جدا. أنت كقيادي من تجي تتحمل مسؤولية وبعدين تنسحب ويصير خرق أمني، هذا مو معناه البلد واقف عليك، لا، هذا معناه أنت أخذت منطقة وما خليت الدولة والقوات الأمنية تحميها وبعدين عفتها ورحت. يعني لو ما جاء من البداية أحسن. وأما مدن ديالى اللي تصير بها بالعادة بها خروقات أمنية، فعلى أسوارها موجود الحشد بحسب الناطق باسم الحشد بديالى صادق الحسيني، وداخل المدينة وبالقاطع اللي صار به الحادث موجودة قيادة العمليات وقيادة الشرطة. ولحد الآن ما حد قال لنا شنو سبب الخرق الأمني اللي صار. احنا شغلتنا هنا الحادث، مو شغلتنا نتائج الانتخابات اللي ودونا لها الزبابيق، لأن بالنهاية وبلا هالكلام الطال كله هذا اسمه خرق أمني، واكو شهداء أبرياء مدنيين راحوا ضحية أعمال داعش الإرهابية. وبهيك أحداث المفروض تنتظر الدولة والأجهزة الأمنية الرسمية تعالج الخرق الأمني حتى ما يتكرر. الدولة وين؟ أنا جاي أواسيكم بهذا المصاب الكبير. مصاب كبير، أنا ما جاي أريد أقول لكم تعالوا مثل جاي نواسيكم، لا تقولون الحج العامري بالمصاب الكبير ما تواجد ويانا. نكبة كبيرة، جايين بدون أن يصير عندنا ردود فعل، بدون أنه جايين نريد نسمع منكم، نواسيكم، مطالبكم احنا هم نطالب بها مثل ما انتم بتطالبون. هذه انا جاي اسال على الدوله وين؟ انت شو عليك زبقت؟ انت مو شغلتك تحط روحك بيش سالفه، انت رجال خسران بالانتخابات، حير بروحك. انت شنو علاقتك بيش حدث؟ قائد امني، خبير عسكري، ضابط ميداني، اجى وحط روحه بالسالفه اللي يشوفه يقول خريج كليه اركان. يقول لك هو يقول لك ما عنده شهاده عسكريه، مو اختصاص. مو انا اقول له عنده دوره، انا اقول له عنده دوره. استاذ علاء ادري، انا اقول لك عنده دوره، انا عندي معلومات عامل داخل افضل دوله اركان بالعالم. دولة أركان بالعالم؟ طبعا أنا دولة بعد ما أعطيك التفاصيل، الدورة مهمة هسه ما بدي أقول لك كل التفاصيل. أبو حسن خريج دورة أركان اسمها دورة دافوس، هذه الدورة تخرج خيرة المخططين العسكريين بالعالم. دورة من أفضل دورات الأركان بالكرة الأرضية، حيث كان السيد هادي العامري أبو حسن من أشداء محاربي اليونان القدماء، وماخذ دورات في بريطانيا وامريكا واوروبا واسبانيا وسبارتا. زين اذا هو خريج كليه دافوس كان ما خطط وفاز بالانتخابات. هو هذا العامري صح خبير خطط عسكريه بجهاد النفس، وهم فشل بيها لانه ما قدر يجاهد نفسه ويحافظ على الدايت اللي مسوي من 2014 وما ضعف بيه. فخلينا نطلع من السالفه احسن. وانا بعدني على سؤالي، الدولة وين حتى تتعامل ويا هذا الخرق الامني اللي يهدد العراقيين؟ اكرر، العراقيين. حماية الدم الشيعي لا تحميه المعادلة السياسية الحاكمة بالعراق، ومن اقول الدم الشيعي فعلا لانه الدم الشيعي هو المستهدف، وان الكل تعرضت والكل لا الاستهداف الحقيقي للدم الشيعي. مجزرة شيعية على انه استهداف للطائفة الشيعية. المذبوحين والمقتولين لهم غير واجهة
اللي هم غير ذنب، ليش نركب على الحقيقة؟ واي عمليه ممكن ان تحدث في مكون اخر فهي من اجل يعني تسهيل عمل الوصول للشيعه. التنظيم يحاول تهديد العوائل الشيعيه، القبائل الشيعيه الساكنه في هذه المناطق. قد يصادف 3 عوائل او عائلتين ما كانوا متعاونين ويا داعش فتم قتلهم يعني بشكل بشع، لا مو لانه هم بفلان مكون، انما لانه عاقوا عليهم تنفيذ منهاجهم باستباحه الدم الشيعي. من صار الحادث لليوم كان النتائج يم الولائيه، بدل ما يتركون الحكومه تتصرف لو يضغطون على الحكومه حتى تتصرف، طلعوا حولوا القصه الى الحادث سبب تشريم المتظاهرين، الحادث سبب مؤامره على الحشد ونتائج الانتخابات ويعطونا مقاعد اكثر حتى نصير خوش اوادم، الحادث سبب استهداف الدم الشيعي، وهاي محاوله من عندهم حتى يصيرون طائفيين براس الناس، بس المشكله انه هم اقل حتى انه يصيرون طائفيين من انه يصيرون طائفيين، لان الدم الشيعي اللي تسولفون به كان يطيح ايضا بتشرين، وكنتوا نفسكم ايضا انتم اللي تحرضون عليه، ومن ينقتل الناشط والصحفي على ايد الميليشيات اللي تدافعون عنها مثل ما صار ويا الشهيد احمد عبد الصمد، فهذا ما يكفيكم قتله، لا تطلعون وراها تشوهون سمعه الشباب اللي مثله. الدم الشيعي والدم السني والدم الكردي وكل دم يهدد مصالحكم السياسيه من كل الاطراف تطلعون تحرضون عليه، وكانت النتيجه اكثر من 800 من شباب بالمدن اللي ما بها داعش، حتى المدن اللي انتم مسيطرين عليها 100%، بالمدن اللي سلاحكم متحكم بيها. والمفارقه انه ذول الشباب اللي طاحوا من مناطق شيعيه ما طلعتوا قلتوا عليها الدم الشيعي مستهدف، لا طلعتوا قلتوا هذول دا يستهدفون الحكم الشيعي. شايفين خطابكم ايش قد غبي ومتناقض ومكشوف؟ حاله حال خطاب اللي يتحكمون بالمناطق اللي بها غالبيه سنيه او غالبيه كرديه. فانتم حتى من اريد اوصفكم بانكم طائفيين ما راح يضبط الموضوع، لان تحريضكم يشمل حتى طوائفكم اللي انتم تدعون الانتماء لها. يعني انتم حتى اقل من انه تكونون طائفيين. وهذا خطابكم اللي تشاركون به انتم اللي قابلكم من المتطرفين من الجهات الاخرى. النتائج الوحيده اللي تتكرر على اساسها بكل السنوات اللي فاتت هو زياده الحروب والتهجير. وفعلا هذا اللي صار وراء هاي الحادثه، وبعد تحريضكم بهذه الطريقه على الناس. نزوح 227 عائلة من القرى التي شهدت هجمات انتقامية من قوى مسلحة منفلتة متنفذة في المنطقة. هنالك يعني عوائل رحلت. هجرة جماعية جديدة أفرغت 5 قرى من أهلها. الميليشيات عندما هجموا على نهر الأمان. نزوح 170 أسرة. ارتفاع عدد العوائل النزيحة إلى 227 عائلة. 349 عائلة مهجرة. نزوح أكثر من 400 عائلة بشكل مريب. أكثر من 400 عائلة تركت منازلها وهجرت قسرا. قتل وإحراق وتجريف. قيام الميليشيات لخلق فتنة وفوضى. إشعال فتيل الحدث المتفاقم الآن، نزوح وقتل وتهجير. حرق 170 منزلا وتدمير 57 عجلة وآلية زراعية. الميليشيات تمارس سلطة الترهيب والتهجير على سكان هذه المدينة. هاي الناس اللي نزحت وتهجرت ماكو اي حكم قانوني يقول هذول متهمين باي شيء، ماكو اي قرار محكم بالموضوع، ماكو اي مبرر او سبب يخليك تطلع العوائل بالمئات من بيوتهم حتى ينشمرون بالشارع. صار تعرض ارهابي وخرق امني؟ هنا تجي الدوله والقوات الامنيه تتحاسب وتتحاكم على هذا الخرق، لانه حمايه الدوله مسؤوليه القوات الامنيه اللي ميزانياتها مليارات الدولارات. على شنو قاعد ندفع فلوس للاجهزه الامنيه لاعدادات نجي وراها نحاكم الناس العزل؟ الحكومه والقوات الامنيه ما شفنا لها دور للأسف، لا بالحادث الإرهابي اللي صار ولا بالأحداث والتهجير اللي صار وراها. وهنا أرجع وأكرر نفس السؤال مالتي، الحكومة وين؟ القوات الأمنية وين؟ الأجهزة الأمنية بدأت تباشر بنقل الشهداء والجرحى. كان هنالك يعني عملية إخلاء لدور تمهيدا لمديريات الشرطة، شرطة العشائر وغيرها، لإجراء صلح عشائري أو إعادة الوضع الاجتماعي في تلك المناطق. تعاون القوات الأمنية للأسف بكل حسرة وألم نقولها مع هؤلاء المهاجمين في تسهيل الهجوم وتسهيل حركة نزوح أكثر من 400 عائلة. الجيش والشرطة طلعونا، قالوا لنا اطلعوا ما نقدر نحميكم. هاي اللي سبب طلعتنا، جو حصرونا قالوا لنا ما نقدر نحميكم، يلا طلعونا بالدوريات. لا الحمد لله القوات الامنيه حاولت شغلها توصل النازحين من مدنهم للمخيمات والجوامع، بعد لهم حادث من هذا النوع يقوم يوصلون حكي. اما ليش ما تتدخل القوات الامنيه بهيك حوادث؟ فمو لانه هي يعني عاجبه ما تتدخل، لا كلنا نعرف الاسباب، واللي ما يعرف الاسباب اولا لان الاحزاب والميليشيات هي الحاكمه مو الدوله. الدوله بهيك حوادث تتحول الى قضيه شكليه مو اكثر. هاي القصه كلها كان ممكن تنحل بضبط الامن وبس،
بلا هذا التحريض، بلا هذا الكلام المطال، بلا هذا التصعيد الطايح حظه، بلا تهجير العوائل فوق ما اكو ارهاب مدنهم واذيهم. ولكن لمن يسأل ليش الولائيين سووا هذا التصعيد وراحوا هجروا الناس من هاي المنطقة، فواحد من الأجوبة سربها لنا عباس الأرداوي بس بدون ما ينتبه. اكو غرض سياسي دياله عمق استراتيجي جدا قوي، تشكل منفذ لعبور لتنفيذ عمليات ارهابيه في الداخل الايراني، وبالتالي تكون مطمع لكل الدول اللي تنفذ على ايران عمليات ارهابيه. هسه انت كمواطن مصدوم راح تقول لي عباس الزبوق والولائيه شنو علاقتهم بحمايه امن الداخل الايراني ويهجرون عوائل حتى ما ياثر الموضوع على امن الداخل الايراني؟ هي ايران مو عندها اجهزه امنيه تحافظ بها على امنها؟ احنا شعلينا، وهنا راح اجاوبك مثل اي اعرابي، اي اخي هي ايران عندها اجهزه امنيه وقوات مسلحه بالعراق. لا ان شاء الله الكتائب وجماعتهم قوات عراقيه. لا شو تقول عراقيه؟ لا تقول عراقيه. لا تقول عراقيه، قول. اعصابك سيدي بعد ابوك. وهذا الشيء راح يرجعنا لقضيه جرف الصخر والتهجير اللي صار بها واللي الحكومه ما تقدر تدخل لها، ويرجعنا للطارميه اللي يسوون وياها نفس الشغل. يعني امن الداخل الايراني بخطر على قولة عباس الزبوق، وما نقعد نسكت، لا طبعا لازم نهجر عراقيين. خليكم يعني. اهلا بكم في فقره الفهقان. Can I have the tea please? Thank you very much. الفهقان مال هذا الاسبوع مرتبط بحادثه دياله اللي صارت. الحكومه العراقيه صرفت مليارات على انشاء كاميرات حراريه تعزز ضبط الوضع الامني بصلاح الدين ونينوى والانبار ومحافظات اخرى، من اهمها محافظه دياله اللي صار بها الحادث. من صار الحادث، حادث الاعتداء الارهابي، اجينا الكاميرات الحراريه اللي احنا مخليها ليش احداث اصلا. وين الكاميرات الحراريه؟ طلعت الكاميرات الحراريه مطفيه بوقت وقوع الحادث. ووجود الكاميرات الحراريه التي هي يعني تكشف الكثير من يعني الخفايا التي قد تكون وراء هذا الحادث. لماذا اطفئت الكاميرات الحراريه؟ هذا سؤال. كل التفاصيل وكل ما يعني سمعناه من المواطنين، هل هناك كان عمليه اطفاء لهذه الكاميرات الحراريه ام كان هناك استهداف من قبل داعش الارهابي؟ كل الامور وكل الادله والبراهين والقرائن الموجوده في محل الحادث، كل هذه طبعا الان انا اتكلم معك والضباط وخبراء الموجودين هنالك على ارض الواقع بكل تفاصيل الاستخباريه والفنيه والميدانيه. بلحظه وقوع الحادث الكاميرات الحراريه انطفت. ليش؟ شلون؟ الحكومه العراقيه تقول والله احنا راح نحقق بالموضوع. يعني القصه صارت مو كان ما نحقق بموضوع الحادث الارهابي شلون صار من خلال الرجوع الى الكاميرات الحراريه، هسه احنا بدنا نحقق ليش طفت الكاميرات الحراريه. هذا اللي صار. وبغير مناطق نفس السيناريو ممكن ينعاد ويا الكاميرات الحراريه قاعد تنصرف عليها مليارات بالفهقان. مثلا احنا كل ما يصير عندنا خرق امني نلقى الكاميرات الحراريه طافيه بدياله وغير دياله بالمناسبه. ليش جبنا احنا كاميرات بمليارات؟ ليش جبناها؟ بس اريد افتهم ليش جبنا كاميرات بمليارات؟ اذا انا ما يصورن ليش دا تجيبين هذه؟ اذا يصير هيك قتل زين وما يطلع لي تقرير بتصوير مبين هويه القاتل او سيارته او عجلته او جاي مشي له بسياره، كل شيء ما نعرف. اخي كل شيء ما نعرف. لا يعني هيك بس محطوطه ديكور ما ادري حتى بس نخوف بها الاخرين ما اعرف. تعرف انت في وقت سابق في موازنه 2019 يمكن يذكر زميلي نقلوا 445 مليار من وزاره الهجره الى محافظه صلاح الدين ومحافظه الانبار ومحافظه نينوى. يعني تعرف صلاح الدين مشتري كاميرات ب 130 140 مليار فقط كاميرات، يعني جداول التسويه. يعني اكو هيك منطق؟ ابشرك عقود الكاميرات ترى ما مسويها لحد اللحظه. احنا حاليا جابوا عقود كاميرات ما طلعت ما تشتغل. حاليا فبالتالي يعني بالفعل يستحق التدقيق يعني خلاص اذا بالنينوى 1% فبصلاح الدين صفر. كاميرات حراريه، احنا شو نسوي بالكاميرات الحراريه؟ يعني هاي الكاميرات الحراريه من اموالكم اللي اعطيتوها للمحافظه؟ مطار بغداد، نينوى، صلاح الدين، الانبار، دياله وغيرهن صرفنا مليارات حتى ننصب كاميرات حراريه نفتهم من خلالها ليش دا تصير خروقات امنيه. ومن يصير الخرق الامني نجي على الكاميرات نلقاها مجرد ديكور، طافيات او عاطلات او مشاريع وهميه ما تم انجازها. يعني بصلاح الدين فقط 130 او 140 مليار دينار عراقي انصرفت على الكاميرات الحراريه اللي كل ما يصير حدث بالعراق كل شيء ما نستفاد من عندها. الظاهر هاي الكاميرات بالمناطق المحرره واللي تتعرض لتعرضات ارهابيه باستمرار شغلها توثق غروب الشمس وشروق النهار. اما توثيق الخرق الامني فمو شغلتها.
نشوفكم بعد شويه. اهلا بكم بالجزء الثالث من حلقتنا اليوم، وضيفنا المقدم احمد البشير، مقدم برنامج البشير شوز. اهلا بك وشكرا لهذه الاستضافه في هذا البرنامج الجميل الرائع، وحقيقه انتم تلامسون صلب الواقع، وانا دائما اتابعكم، كنت اتمنى اطلع ببرنامج ولايه بطيخ اللي يروج للبذاءه ويضحك على ذقون الشباب. حبيبي احمد الجوكر، شلونك؟ حبيبي اخوي علي، شرب. والله القرد السحيق، ممكن تقرد لنا شويه ابن السفاره، اريدك تسوي لنا سوالفك هذه تقشمر بها على الشباب. والله تسوي لنا هاي ملاتك هاي من تقرا اخبار جوا الصونده. لا تحترم نفسك. انت تحترم نفسك. انت واحد طوباوي. انت واحد سطحي. احوج. صفيق. لا انا انسحب، انا ما اكمل هذا اللقاء. انا ما اكمل هذا اللقاء، قلت لكم ما اجي هذا اللقاء، خاطر الله جبتوا لي شنو؟ قلت لكم ما اجي. اكمل، انا انسحب. حلو، انا مو قلت لك ما اجي هذا اللقاء؟ ها؟ انا ما اجي هذا اللقاء. مرحبا استاذ علي. اهلا استاذ سمسم. استاذ سمسم، ممكن ترجع كبيرك يكمل البرنامج؟ ماكو مشكله حبيبي، انت همنا هدئ بشيرك وخليه يرجع يكمل اللقاء. لا حبيبي، ممكن انت ترجع كبيرك يكمل البرنامج؟ اول شيء احترم نفسك. انت احترم نفسك، رجع على فاضك البرنامج. انت واحد لصيق وانت واحد مبطل ومجوف وصفيق. شباب شنو صفيق؟ بس هدي اعصابك علاوي. شهدي هذا واحد مو محترم استاذ علي. واحد مو محترم. لا على كيفكم شباب، على كيفكم. هذا واحد مو محترم يحكي علي. لا تزعل. الفاظ بذيئه لا تحكي على الولد، الولد ترى مراهق وعدد صغيرون وما يتحمل الكلمات. ده تشوف شلون باع هو ما يتحمل يجي كلام. يصيح عنه، لا تصيح على الرجال، خطيره هنا. ابعد كذب يا شباب، العالم منتظرتكم حتى نشوف اللقاء مالتكم، تزعاطيط تتعاركون. هلا استاذ اياد. هلا استاذ اياد. هلا استاذ اياد. حبيبي استاذ اياد. كافي كل واحد يقعد بمكانه. يلا صورنا شويه. تعال برا نسوي لقاء طبيعي هسه غير. اهلا بك احمد ويانا برنامج ولايه بطيخ. بس دقيقه علي، هذا البشير شوز، البشير شو مو ولايه بطيخ. بعدين حتى اذا تريد تسوي وياي لقاء بولايه بطيخ ما راح تقدر. احزر ليش؟ لان قناه العراقيه انها عقدك. صح، انت كلامك صح حماده، انا فعلا ما اقدر اسوي لقاء وياك، بس تدري ليش؟ لان انت ما تقدر تطب للعراق. انا اقول له نسد الموضوع وما حد يعير الثاني ونبلش لقاء. اهلا بك علي فاضل بالبشير شو. علاوي، هذا اللقاء شو يعتبر لقاء توافقي ولا لقاء اغلبيه؟ طبعا لقاء اغلبيه، باعتبار انا عندي ممثلين اكثر منك. بس انا عندي ريسيرش اكثر منك. بس انا عندي مشاهدات اكثر منك. بس انا عندي شيرات اكثر منك. لا تحترم نفسك. لا تحترم نفسك انت. لا انت واحد طوباوي. انت واحد سطحي. لا انت اهوج. صفيق. لا انا انسحب من هنا. كافي مو صوجكم، صوج اللي يتابعكم. دولوا